مساء الخير، أنا أيمن محمد، والنهاردة بالنسبة لي الفيديو مختلف شوية لأن ده هيكون أول فيديو أصوره كمدير تنفيذي ومدير للقطاع التجاري في شركة جولدن بيلرز، اللي أنا فخور إن أنا بقى جزء منها وجزء من مؤسسين الشركة. وبإذن الله يعني نقدر إن احنا نحقق نجاح كويس جدا. شركة جولدن بيلرز هي مش شركة جديدة، احنا الحمد لله لينا خبرة واسعة جدا في مجال التطوير العقاري ولينا سابقة أعمال تمتد لأكتر من 20 سنة. عندنا فريق عمل فيه خبرات كويسة جدا وخبرات واسعة في كل النواحي بقى، وكفاءات عالية سواء في الجزء التطوير، التنفيذ، الاستشارات الهندسية. فاحنا يمكن الاسم كجولدن بيلرز لسه جديد على السوق، لكن في الاخر كخبرات وكفاءات لا، احنا في كفاءات عاليه وممتازه جدا وسابقه اعمال محترمه جدا جدا للشركه. وكان دايما تركيزنا في جولدن بيلرز على المشاريع المتنوعه، يعني اشتغلنا سكني، اشتغلنا الطبي، اشتغلنا التجاري، الاداري، اشتغلنا في مصر وبره مصر. اشتغلنا في مصر في زايد وفي اكتوبر وفي القاهره الجديده وفي العاصمه الاداريه الجديده. فالحمد لله لينا خبرات واسعه جدا نقدر بيها ان احنا نحقق نجاح يكون كويس جدا ان شاء الله. طبعا لينا رؤيه واضحه جدا ان شاء الله ان احنا نقدم مشاريع مختلفه، مشاريع يقدر بيها العميل اللي يشتغل معانا يكسب ويحقق عائد كويس جدا، ومشاريع تبقى ليها بصمة تخلي لينا بصمة ومكان كويس في السوق العقاري. وكمان رؤيتنا ان احنا يبقى نقدم تميز والتزام. فانا اي وعود هنتكلم فيها، اي شكل ان شاء الله هنوعد بيه العملاء، احنا بنحاول ان احنا نحققه اعلى كمان ما احنا بنوعد بيه الناس. وده اللي مخلينا احنا احسن شريك لاي مستثمر او اي عميل بيستهدف القطاع العقاري في مصر. طبعا زي ما قلت احنا عشان نحقق الرؤية دي واهدافنا كان لازم يبقى في كفاءات عالية موجودة جوه شركة جولدن بيلرز. الكفاءات دي بتبدأ من اول مستر مجدي سعد وهو الرئيس مجلس الإدارة، واللي ليه خبرة كويسة جدا في مجال التطوير العقاري اكتر من 20 سنة. اشتغل فيهم في السعودية، في عمان، في مصر. في مصر هنا اشتغل في القاهرة الجديدة وفي اكتوبر وفي زايد، وسابقة اعمال ممتازة جدا من المشاريع تعدي اكتر من 70 مشروع تقريبا. ووجودي كمدير تنفيذي ومدير قطاع تجاري، اللي هقدر عن طريق خبرتي في التسويق وفي السوق العقاري وخبرتي التجاريه ان انا عارف السوق العقاري، عارف مميزاته وعيوبه، عارف العاصمه الاداريه الجديده كويس جدا والعميل محتاج ايه وايه العيوب اللي موجوده في الشركات فهنتجنبها، ايه المميزات اللي لازم تبقى موجوده في المشروع، وهنقدر ان احنا نعمل منتج ان شاء الله كويس جدا. يكمل الخبرة دي طبعا وجود الاستشاري الهندسي، وهي شركة ارك كابيتال. شركة ارك كابيتال من الشركات اللي ليها شغل في السوق لأكتر من 16 سنة، وليها سابقة أعمال واسعة جدا. اشتغلت في مصر وفي السعودية، اشتغلت مباني إداري وتجاري، اشتغلت مباني مستشفيات. فهي من الاستشاريين القويين جدا اللي هيقدروا يقدموا منتج هندسي كامل المواصفات الفنية. وطبعا موجود معانا المشغل الطبي اللي هو شركة H2O دكتور حازم، من الشركات الكويسه جدا في القطاع الطبي. وادام قلنا شركه المشغل طبي، يبقى كده وصلت الصوره ان احنا ان شاء الله نازلين بمشروع طبي. شركه H2O اشتغلت على اكتر من 16 مستشفى، واشتغلت جوه مصر وفي العراق وفي افريقيا في دول متعدده، وليها سابقه اعمال هنسرد سابقه الاعمال مع بعض ان شاء الله في الفيديو ده. ومعانا طبعا مكتب الدكتور تامر حنفي الاستشاري الانشائي. دكتور تامر حنفي هو استاذ دكتور في جامعه عين شمس، استشاري انشائي للمشروع، وليه خبره واسعه جدا في المجال الهندسي في القطاع الانشائي. وطبعا معانا كمان شركه BEC الاستشاري اعمال الكتروميكانيكال، واللي ليه برضه سابقه كويسه جدا في تنفيذ مستشفيات كتيره داخل مصر، واللي هيفيدنا جدا في تصميم المشروع وفي التنفيذ بتاعه باذن الله. فطبعا احنا كنا مهتمين ان يكون معانا الخبرات دي كلها والكفاءات العاليه دي عشان نقدر نقدم منتج ومشروع. احنا بدانا المشروع من الاول من نقطه الصفر. احنا بنبني المشروع، بنبني المنتج، نطلع منتج كويس جدا كويس جدا من كل حاجه بقى، من اول الموقع انا موجود فين، من اول نوع المنتج ان يبقى فيه ندره، يكون معانا خدمات كويسه، التوزيع الهندسيه جوه المشروع، التسعير المناسب، انظمه السداد، الاستشاري الهندسي الاستشاري الانشائي اللي هيضمن لنا جوده التنفيذ وسرعه التنفيذ، شركه التشغيل اللي هتكون موجوده معانا وتقدر تشغل لك الوحدات بعد التسليم ان شاء الله.
كل حاجه بقى احنا داخلين في كل التفاصيل بنبنيها الاول ثم نبدا نظهر للسوق. فكان لازم ان احنا يبقى موجود معانا الكفاءات دي ونبدا بيها الشركه. فعشان كده جولدن بيلرز احنا الميزه عندنا ان احنا بنصنع المنتج ونصنع الجوده العاليه قوي ثم نبدا نقدمها للسوق. فان شاء الله العوامل دي كلها تضمن لك كل المميزات اللي محتاجها في المنتج، مميزات كموقع ومميزات تسويقيه وتجاريه، موقع كويس، منتج نادر مطلوب، مميزات هندسيه في التصميمات وفي الانشاءات وفي الالكتروميكانيكال، مميزات تشغيليه بعد كده لان المشروع هيبقى معروف وتقدر تشتغل بسهوله سواء انت اند يوزر او مستثمر حابب تأجر المكان بتاعك. فدي من الحاجات اللي طمني جدا ان انا داخل في مكان خلاص هي الكوادر بتاعته كامله، من اول المطور، من الاستشاري الهندسي، الاستشاري الانشائي، استشاري الالكتروميكانيكال، شركه التشغيل، الاستشاري التجاري. فالموضوع متكامل بشكل كبير ان شاء الله. وده اللي هيضمن لك ان انت فعلا مع جولدن بيلرز هو هيكون استثمار من ذهب. هتقدر تلاقي منتج قيمته عاليه جدا محقق اعلى عوامل الاستثمار والنجاح، وفي المقابل هتقدر ان انت تكون جزء من شركه جولدن بيلرز بكل سهوله. ان شاء الله الفيديو اللي جاي هتكلم فيه اكتر عن فكره المشروع الخاص بينا، مستشفى تداوي الدولي، ووجودها في العاصمه الاداريه الجديده، وايه الخطوات اللي احنا عملناها او ايه التفاصيل اللي موجوده في المشروع.